عليكم مشاهدينا الكرام، نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم غادي نديرو تصحيح تمارين الصفحة 16 من مشكلات جمعية لتلاميذ السنة الرابعة ابتدائي، كراس الأنشطة الرياضية. نبداو بسم الله. هنا ولادي الأعزاء يعطيكم السؤال الأول، شي يقول: في إحصاء 2008 سجلت مدينة 23786 نسمة، يتوزع فيها السكان فيها كالآتي: 84017 رجلا و9092 امرأة والباقي أطفال. donc حنا كي نديرو هنايا ما هو عدد الأطفال في هذه المدينة، اسمها اللي نجيبو لهم النتيجة هذه ولادي الأعزاء تاع 23786. هذه النتيجة اللي نجيبوها تاع 23786. donc نكتبو 8000، نكتبو 8400، 8417، نزيدو لها 9092. شحال نزيدو هنا؟ نصيبو هذيك النزله اللي عطاوها لنا 23786. صح، 7 زايد 2 شحال؟ 9. شحال نزيدو لها؟ بنصيبو هنايا 6، سما اللي نصيبو 16، سما نزيدو هنا 7. ها 7، نزيدو هنا 7، هنا زدنا 7. 7 زائد 2 9، نزيدو لها 7 تعطينا 16، نحتفظو بالواحد. ها وهنايا شحال نزيدو؟ بنصيبو 18، زعما اللي نصيبو 18، 8 معناتها 18. شو 9 زايد 1 أكثر، 10 أكثر من 8، تسمى اللي تصيب 18. 9 زايد 1 10، وزايد 1 11. شحال نزيدو؟ بنصيبو 18، نزيدو 7 باين، ونزيدو نطلعو الواحد تاع هذا، بنصيبو 7. 4 زايد 1 5، زايد 0 5، نزيدو 2. ها شحال نزيدو هنا؟ بنصيبو 23، نزيدو 6. تحسبوها تسيبوها ولادي الأعزاء. 8 زائد 9 شحال؟ 8 و9 شحال؟ 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 16. و16 زايد 6 شحال؟ عليك 23. احسبو 8 زايد 9 شحال؟ 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 6، 17، لا 17. 17 زايد 6 تعطيني 23، نسيبوها 23786. نروحو للسؤال الثاني. هذا هو عدد الأطفال، عدد الأطفال هذا هو. نجيب له العملية، جبنا العملية. نروحو للسؤال الثاني. قبل الحمية كان وزن إيمان 69 كيلوغرام، والآن يبلغ وزنها 63 كيلوغرام 500 غرام. ما هو الوزن الذي فقدته إيمان؟ نجيبو الوزن الذي فقدته، مش عن نقصت، معناتها هنا نديرو عملية الناقص. هنا 969 كيلوغرام، نزيدو لها اللي نوصلو العملية تبقى نزيدو ثلاث أصفار، تولي هنايا تولي 69000، هاكا تولي 69000 صار الجرام. صح، نقصو منها شحال؟ 63500، parce que نقصو 63000، نخرجو الجرام تاعها هنايا 63500. هادي normalement نقصوها من هادي، بصح هادي نزيدوها ثلاث اصفار، وهادي على حسب العدد هذا، ونقصو من نجيبو الجرام تاعها، نزيدوها ثلاث اصفار 69، وهنا نقصو 63500. دوك نديرو العملية: 0 ناقص 0 0 0 ناقص 0 0 0، ما تقبلش على 5، 10 ناقص 5 5، والواحد اللي سلفناه رجعو. 9 ناقص 4 شحال؟ هنا تعطيك 5. 9 ناقص 4 5، 6 ناقص 6 تعطيك 0.